السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. في بنات كتير منكم بتسألني عن السوستة اللي أنا بستخدمها للشنط في الفيديوهات بتاعتي، إزاي أنا بجهزها وبحط لها جلد وكليبسات من الأطراف عشان يبقى شكلها حلو زي ما انتوا شايفين كده. أوقات كتير ما بيبقاش متوفر عندي سوستة جاهزة، وبكون مضطرة إن أنا أشتغل موديل من الشنط السوستة هتكون باينة من الأطراف أو من الجنبين، يعني السوستة هتبقى بره الشنطة مش هتبقى مدفونة جوه الشنطة، زي الشنطة اللي انتوا شايفين صورتها على الشاشة دلوقتي. فعشان الشغل بتاعي يبقى شكله حلو وكمان السوستة يبقى شكلها حلو وهي بره الشنطة، بجهزها بطريقة بسيطة جدا وسهلة جدا ان شاء الله يا رب تعجبكم، وكمان مش مكلفة عشان تديني الشكل اللي انتوا شايفينه ده. الطريقة دي هنشوفها بالتفصيل في الفيديو بتاع النهاردة. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم تستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه اول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني ولسه ما اشتركتوش في القناة، اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. انا بشتري يا جماعه السوست دي بالمتر بالالوان اللي انا عايزاها، طبعا في منها الوان كتير. بشتري مثلا من كل لون 5 متر وبستخدم منه بالمقاسات اللي انا عايزاها في الشغل بتاعي، ولما بتخلص بجيب غيرها. اسعارها من جنيه لجنيه ونص حسب من المكان اللي انت هتشتري منه. اسعارها رخيصه جدا زي ما انتوا شايفين كده. بشتري من كل الالوان حسب الالوان بتاعه الخيط المتوفره عندي واللي انا بشتغل بيها. وبجيب كمان الجرارات بتاعه السوسته برضو لوحدها بالالوان المتوفره دي. متوفر منها ال3 الوان دول، الذهبي والفضي واللون التالت ده. وكمان الكليبسات اللي انا بحطها في الجلد برضو بنفس الطريقه متوفره بال3 الوان، الذهبي والفضي واللون التالت كمان اللي هو الرصاصي ده او البرونزي. وبجيب الجلد ده برضو بالمتر من محل مخصص للجلود اسمه جلد مسلح، ده بيتعمل منه الايادي الكروس اللي انتوا بتلاقوها في السوق والقلابات الجلد بتاعه الشنط. هوريكم برضو قطعه كبيره منه. بشتري برضو بالالوان كلها اللي انا عايزاها زي ما انتم شايفين، بعمل منها قلابات صغيره للجرابات والشنط الصغيره، وبحط فيها قفل من هنا كده. بشتري الاكسسوارات دي كلها لوحدها برضو وبركبها حسب ما انا عايزه، زي ما شفتوا كده في الفيديوهات اللي احنا اشتغلناها مع بعض قبل كده. المتر بتاع الجلد ده تقريبا ب130 جنيه. بشتري من كل الالوان زي ما قلت لكم حسب الالوان اللي انت عايزاها، متوفر منه الوان كتير. عندي المقص بتاعي عشان هقص بيه، وعندي الولاعه، وعندي الخرامه دي، والمزور عشان هقيس السوسته بالمقاسات اللي انا عايزاها. بجيب السوسته دي على جنب كده. طبعا بقيس المقاس اللي انا عايزاه من السوسته بتاعتي. انا هشتغل النهارده معاكم باللون الفضي، هشيل دول كمان على جنب. والكليبسات زي ما انتم شايفين بيبقى منها جزء زي المسمار كده، والجزء التاني اللي بيتركب فيه. باخد 2 كده 4 عشان هحط 4 كليبسات في السوستة من الجنبين. خليهم على جنب كده وناخد منهم. وعندي قطعة الجلد دي طبعا بقصها بالعرض بتاع السوستة بالظبط، تبقى بنفس العرض كده عشان يبقى شكلها ظريف، ما تبقاش فيه زيادة من هنا ومن هنا. هقسم القطعة دي كده على جزئين بالمقص. بعد كده بطبقها على بعضها كده بالظبط. وبجيب الخرامة وهخرم خرمين كده بالشكل ده كده، واحد هنا في الجنب اليمين وواحد في الجنب الشمال. طبعا بظبط المقاسات بتاعة الأخرام دي عشان تبقى قد بعضها زي ما انتم شايفين كده. كده أنا خرمت الجلدة زي ما انتم شايفين. بجيب الولاعة وبلسع طرف السوستة كده عشان ما تنسلش الخيوط اللي هي طالعة منها دي. طبعا لو عندي فيه زيادة هنا في السنون بتاعة السوستة البلاستيك بسويها عشان تبقى مرتاحة داخل الجلدة اللي أنا هركبها ومظبوطة بالشكل ده كده. بعد كده بجيب الجلدة اللي أنا خرمتها وبحطها كده زي ما اتفقنا، بتبقى بنفس مقاس عرض السوستة. بظبطها كويس وبجيب الكليبسات وبركبها. باخد اللي هو الجزء الرفيع اللي زي المسمار ده بركبه من تحت، طبعا بخلي الجزء التاني فوق على وش السوستة. بركبه من تحت كده في الخرم.
وبطلعه من الجنب التاني. طبعا هو بيخرم السوسته نفسها، القماش بتاع السوسته بالشكل ده كده عشان يمسك السوسته ما تتحركش. بعد كده بجيب الجزء التاني بتاع الكليبس وبركبه وبعشقهم في بعض بالشكل ده كده. هجيب الكليبس التاني كمان اللي هو الجزء اللي هو الرفيع وبحطه من تحت، بدخله في الخرم كده من تحت، بعديه في السوسته، بيخرم القماش بتاع السوسته نفسه وبيطلع من الجنب التاني. بركب القطعة التانية بتاعة الكليبس في المسمار ده وبضغط عليها. طبعا انا بعد كده بضغط عليها اكتر بحاجة ببنسة مثلا عشان ما تفكش. هيبقى شكلها كده كده. انا ركبت الجنب الاول بالشكل ده كده. هجيب الطرف التاني للسوسته برضو بسويه بالمقص وبركب الجرار بتاع السوسته، بدخله كده وبفتح بالراحة خالص سنة بسيطة وبدخل لحد ما يتركب معايا او يدخل معايا اهو. شايفين انا ركبت الجرار خلاص كده. بعد كده بقفل تاني خالص كده، بسيب الجزء اللي انا هركب فيه الجلدة التانية وبحاول اقفل السنون بتاعت السوستة دي بايدي اهي، بضغط عليها بتتقفل لوحدها بسهولة. بقفل الجزء اللي هو مقاس الجلدة اللي انا هحطها تمام. بعد كده بلسع الخيط ده بالولاعة عشان ما تنسلش، وبجيب الجلدة التانية بنفس الطريقة بطبقها على بعضها كده، وبجيب الخرامة وبخرمها خرمين، بخرم خرم هنا والخرم في الجنب التاني قصاده كده. خلاص انا خرمت الجلدة، بركبها في الجنب التاني بنفس الطريقة اهي. نخلي بالنا لازم نقفل السوستة الاول الجزء اللي هو هيبقى مقاس الجلدة عشان تبقى محبوكة كده ويبقى شكلها ظريف. بعد كده بجيب الكليبسات وبدخل اللي هو الرفيع ده من تحت من الظهر من ورا وبطلعه من الجنب التاني. بعد كده بجيب الجزء التاني بتاع الكليبس وبضغط عليه وبعشقهم في بعض كده. طبعا في جهاز تاني او آلة كده شبه الخرامة بتضغط على الكليبس ده بتكبسه، ده بيبقى في المصانع او في الحاجات اللي احنا بنشتريها جاهزة. انت ممكن لو لقيتيه ان هو هيفك منك بتدقي عليه بحاجة تقيلة مثلا او بتضغطي عليه بالبنسة. بركب الجزء التاني من تحت اللي هو شبه المسمار ده. نخلي بالنا ان هو اللي شبه المسمار بيبقى من تحت والتاني بيبقى فوق في وش السوستة من فوق. بضغط وبطلعه اهي، وبجيب الجزء التاني من الكليبس وبحطه خلاص كده. انا خلصت السوستة بتاعتي. هشيل الحاجات دي كده على جنب عشان تبان معايا في التصوير. بقفل. شايفين شكل السوستة جميل جدا شبه السوستة الجاهزة بالظبط. جهزت لنفسي سوستة هستخدمها في الشغل بتاعي بطريقة سهلة جدا وكمان مش مكلفة زي ما قلت لكم. طبعا لو مش عارفة تشتري الجلد ده بالمتر او مش عارفة توصلي له، لو عندك اي حاجة قديمة شنطة قديمة مثلا او اي حاجة جلد قديمة ممكن تستعمليها، بتقصي حتة صغيرة مش هتبقى باينة خالص. وبتشتري الكليبسات دي من المحل بتاع مستلزمات الشنط اللي هو فيه الاكسسوارات. وطبعا الجرارات زي ما قلت لكم كل الحاجات دي متوفرة في المحلات بتاعة مستلزمات الشنط والسوست وكل حاجة. وبتعملي احلى سوستة
عشان تكملي الشغل بتاعك. زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا والطريقة بتاعتها سهلة جدا. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش كمان تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله. وشكرا ليكم، وإن شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.